سعد؟ سعد ما عندنا وقت، وين سعد حبيبي؟ حياك الله. شلونك يا سعد؟ خير ابشرك. سعد حب قلبي، اخوياك في منهم الزعلان، في منهم الفرحان. سعد وش ممكن راح يكون؟ احنا اساسا الحين مشاعرنا انقسمت بين زعل وبين فرح، ما ندري نفرح اللي رجع ولا نزعل اللي طلع. صح فعلا. شفت البالونات هذيك يا سعد؟ واحدة من البالونات فيها نتيجتك. تكفى لا ترتبك، قدم شوي. 1 2 3. مو مشكلة. سعد حبيبي، البرنامج معروف انه يعني انا ما ودي اطول معكم. احب اقولك يا سعد نتيجتك هنا، بس ابيك تقول بصوت عالي. غمض عيونك سعد، ترى مو كل يعني طيب نغمض عيوننا نفاجئ بشيء، لكن انت عجبت انك ما طولت معي، عشان كذا ما ودي اطول معك. هذه نتيجتك يا سعد، ايش مكتوب؟ مبروك. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. والله والله محمد مبروك. تعال عادي عادي، ما ثبت يدها لو ودك ليمونيد. حبيب قلبي يا فارس. ايوه.